تسوين اليوم يا قمر؟ او حبايب قلبي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. رجعنا لكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو وين؟ بباب الغرفة اللي تنتظروها. اليوم وصلنا الاغراض. عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. اليوم وصلنا الاغراض، وان شاء الله راح نروح للغرفة انا وياكم ونرتب الشغلات اللي وصلت. ان شاء الله اليوم تكمل. اي، هاي الغرفة. فيلا تعالوا. انتم شفتوا سويت هذني، بس هاي المرايات سويتها هنا ديكور، هنا وصل عندي ديكور. اليوم ان شاء الله راح نسويه وبعدين راح تشوفون كل شيء. okay، يلا تعالوا هسه. candy. ناين ادم، يلا اخذها وروح. تعالوا هسه خل نفتح الاغراض اللي وصلت اني وياكم. هسه هنا ايش عندي؟ انا خاله كم شغله، بس الاغراض اللي وصلت اليوم راح تشوفوها. أنا. هاي الاحرف طبعا، شوفوا هذا حرف M، وبعد عندي لا. اوقف ادم. M. هذا حرف ال D وهذا حرف ال M. شلون لازم نسويهن هيجي؟ DM، يعني معناتها دنيا محمد. دنيا. فاختصرناهن بس بال D وبال M. ماشي حبايبي؟ عندي بعد هنا ماسكات، طبعا هاي شوفوا على شكل بودرة بس هي mask، وهاي الثانية. هذولا يعني هسه تقريبا عرفتوا شنو الموضوع. وعنده منو هو اللي عنده؟ احنا ليش ما نجي هنا على الضوء؟ مو احسن؟ تعالوا على الضوء. وهنا هماتين عندي ماسكات، شوفوها اسمعوا. wow. هاي من هنا ومن هنا. hello. hello. شنو هاي؟ هاي لوحة. وين راح تخليها؟ هنا. هوني؟ إيه. قولوا داعي جوني. زوجي. والله حلوة. ليش ما خليت صورتك؟ بجوز صورتي هاي، ما دريت. والله؟ خليها؟ كيف؟ وأدنيها بعد، لأنه أريد الشهادات هنا كلهن. وعلينا صورتها؟ لا لا لا. okay. حتطلع. خفيف. هناك. شوي. اشتريت هسه اني DM، يعني دنيا محمد. اختصار. اختصار. ماركة معروفة. بس مو DM ابو اللي هسه راح اسوي تصميم ثاني يخبط. لا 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 لا، مكسور. شوف حظي. لزقيني عدل دنيا، لزقيني عدل. لازم السطح عدل. واقفة ثواني، ترى متابعين انتم قولوا لنا هيك كافي. هيك مو؟ ايه كل زين، بس قريبة عليها شوية بعديها مو؟ هيك؟ هيك ايه كل زين. نفس المستوى؟ ما لك علاقة، انا دا اشوف المتابعين همين. إيه. هاي انطلقي ايه. اطارات لبني. حسبي هذا بقد كبره. ها؟ قد هذا القياس هو كان مكتوب عليه. انت شبريها بايدك ونقيسها ونروح هناك او بالفيته. اي هنا هاي تصير هيك. هاي الاولى؟ هاي الاولى، هاي الفخ cosmetic، هاي هي الاساس يعني. بس شو هاي دابت عمي؟ سمك. بس محصوصة من الظهر. ايه اليوم اول مرة، شو عجب. والله عراقيين يبيعون. ما ادري جوز. عليكم يا اخواني، شلونكم وانت كبير بعد نص حبيبي عليهم وهلا. أنا أريد. هذا من تشوفون بطل فارغ ترسوه، ترى مو بس انا اشرب مي، كل العائله تشرب مي. هسه السمكة استوت، وراح اسوي هنا برغل بالخضار احمر. والغرفة طبعا بعدها ما كملت، بعد عندي هواية شغلات لازم اروح اجيبها منها. اريد اجيب قطارات وشغلات من الاكشن، ما ادري اذا الحق اليوم لو لا، بس خل اسوي الغداء وبعدين اكيد اخذكم بنروح او باكر جوز. اسم الله عليكم، هذا الفيروس ذبحنا ذبح بلاعيمي، ما اقدر احكي، ما اقدر، واخذ بهالادويه وما يفيد. يا ويلي راح الوقت. كان رحت لل DM جبت من هذا مال البرد. شوفوا هنا خليت بصل وبابريكا 3 ألوان حتى يعطي شكل حلو وهم طعم، وخليت معجون الفلفل ومعجون طماطة، وخليت فلفل أسود وشوية كاري، وهسه راح أخلي فوقهن البرغل. ما مليتوا من البيتزا والفطاير؟ لا. هاي سويت لكم برغل يجنن. نشوف. يخبل ويجنن. وهذا السمك هماتين شلونه؟ تمن. بالجبن هسه راح يكمل. زين؟ هذا هسه راح يصير. ماما. لا، شلون؟ هاي بايدة هيجي هيج هيجي. هيك بايده؟ ايه. هيك شلناها بايده، يلا. هاي خليها هنا. بابا. Warum؟ حتى ناكل غير فلفل. بعد بقالنا بس البرغل يتفجر. كمل. اي. مو بقول. لا، برغل. لا. سويناه يخبل ويجنن. نشوف. ها، نشوف. شوف شلون. هاي كمل. اي. بقول. هسه بس شوي. كمل بقول. يلا بعد دقايق ونصب. خلي احط بعد طرشي مال الفلفل. أبي. ها صار لك ما صار نجدوني كلهم. ما. شو تقول؟ اقول يصير لو صار اقول. ماما. أنا. ول ول. واو. ها قلت لك. واوي. واوي واوي واوي. كمان بغل بغل. برغل تمن تمن برغل. قلت لك طيب. إيه طيب. هبل الجنة بغل. خبل ويجنن البرغل يا ربي، وراح نصير دبة. كمان هم. والتمن هم. احنا سوينا برغل حتى ما نصير دبة. سهمكم العافية، تعالوا خلينا نتغدى. ماما fertig؟ يلا fertig. Fertig. آدم تعال. السلام عليكم. يا بالفلاونزا صوت، هي هم تصوت، سوت بينا السنة متحلف بينا تحلف البرد، واجا من وقت ودمرنا، ما ادري فيروس هذا كل العالم اسم الله عليكم. انا اسوق؟ اي ما يتسوقون الا انا اروح وياهم، بس جاء ادم بعدين راح ناخذ انيتا ونروح عندي بعد مشتريات للغرفة، هيك محتاجة اطارات وشغلات. اي ان شاء الله راح نكملهن وحتى راويكم الشكل النهائي للغرفة. فيلا خلونا نروح. جوا. نروح جوا. كلش كلش جوا. اي وين جهالك؟ بالبيت. وين بيتك؟ رايحين بيتك هسه؟ ليش ما تروح للعش عندك جاي يمنا؟ ها؟ ليش تجي يمنا؟ روح لبيتك. iPad بيتي لا. لان ما عنده iPad ببيته هو يجي يمنا. وبعدين؟ عندي جهاز زين. بس جهال اثنين؟ ايه. خطية، مو كانوا ستة؟ هلا. صاروا بس اثنين مو ستة. Hi guys. ها فشلك ادم. فشلني والله، ردت اقول hi guys هو قال السلام عليكم. سبع ادم. يا ابطال شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. والله رجعنا لكم فيديو جديد، اليوم الفيديو تحدي. وين؟ ادم. نريد نكون ادم اليوم ونبلش ناكله من الكرش. 3 دقائق يا الله. طبعا والله العظيم يا حبايب قبل شويه وقفت قدام المرايه هيك على طولي، تفاجأت بيني. إيه. والله العظيم ما عرفتني. فاجأت باني. والله تفاجأت باني ما عرفتني. أنا هم. أرد اعرف نفسي ما عرفت نفسي والله العظيم. بس احسن احسن. دنيا اريد بيبسي. لا لا لا. يعني مثلا هاي مسد البلكونه. هاي شنو؟ الله هاي شنو؟ هاي شو مسوين ذولا؟ شنو هاي؟ شو هيدا؟ شو هيدا؟ يا الله شو هيدا؟ هاي دائما الشركة تسوي لهم. هاي الشركة مال إيه، البيوت. احنا شركتنا عاوية. احنا شركتنا عاوية، هاي شركة مال البيوت دائما تسوي هيك، يسدون هذا ويسوون العاب للجهال وشغلات كلش حلوة والله العظيم. هواي اطفال بالبناية، احنا كوما خطية ضالين حايرين وشي. اي والله يلعبون برا والخطية كانهم مجادية. اي. انت خوب بكل عزة لطام. شلون حلوة شكل هذا. طبعا الليدل من جينا المانيا لحد الان ريحته ما تغيرت. اي. Brötchen. والله. هاي. وهذا ريحته Brötchen. رحم الله والديك، كان زين يفتهم ادم. ماما. اقول لك. ها. Sehr geehrte Kunden, wir öffnen Kasse 1. بصل كل الانواع هنا موجوده. زين، هذا الوردي شنو فيلم؟ هذا مال البنات؟ ما اعرف والله شنو هذا، صدق جديد. يختلف عن الاحمر. وهذا الاحمر، شوفي ترى فرق بين هذا وبين ذاك. ما رحنا لهذا. والله صدق لازم نروح نسوي شو اسمه هذا، شنو الرمان؟ اقول لك اي، بس هاي البرتقال ليش هيك غالي؟ اي غالي. 40 برتقال. يورو 19. اي. افوكادو. زين، هذا بيش؟ مندرينا. شو اسمه هذا ادم؟ افوكادو. افوكادو. وين افوكادو؟ وين الافوكادو بيش؟ هذا. هذا عرموط. منا هذا افوكادو امك. افوكادو ومقادو هنا، هاي الماما اخذتهم، هاي العد ماما. مانجو. قوية هاي، حيل قوية. هاي مانجو، افوكادو. ادم، هاي شو اسمها هاي؟ Banana. Banana. تاخذ جهالك؟ جهالك شوفوش ما تشتري لهم. ها. احنا بدنا نشتري جهالنا. دو. ليش ما تشتري؟ شو اشتريت لهم؟ Apfel. Apfel. Banana. وخريدك ايش تسوي؟ اشترى لهم Apfel و Banana وعصير. شبس هم. ايه. بعد شو يحبون جهالك؟ انا اشتري لهم عادي. لا. ما تقبل بيبي تشتري لهم؟ انا ببيتهم. ها؟ ايه. ما يقبل الا هو يشتري. معدل. هم معتمدين عليه بالبيت، هو والبيت. علي كان. هو كان. الجرجير ليه اسمه جرجير؟ جرجير. واحد جرجير وطلع جرجير. جد. طبعا هنا الخيار كله ملعوب بيه، شوف شوف شوف، ما طول ما يشبه خلقة الله الحقيقية، يعني معناته هذا الخيار مو زين والله. مو دنيا؟ هذا الخيار ما يشبه خلقة الله الحقيقية. اي. والله. هذا الجرجير احسن. جرجير. بدي اي انا 90 ذاك 89. انا اريد كركم fresh دنيا. انا هون. ما اعتقد اكو هنا. هون. هذا صمون. انا هون. دنيا. انا. شرك. اي، هذا شو اسمه، الصميط. لما تاخذين. شو نسوي احنا ندور؟ للجهال. هون. انا هون. ادم كافي. منك انا. انا المفروض تاخذي لي وحده من هاي. تسويها لفه؟ عاشقها اسوي لفه. صدق؟ والقران. ليش لعد؟ يريد والله عادي. والله عادي، يجي بيلي وحده. طب واحدة. يلا دنيا. يلا اخذ لك. واي. تحدي. يلا. فريق احط. والله اخذ لي وحده من هاي اسوي لفه. اخذ منها واحدة. لا ما نحتاج. 1 2. شنو؟ خليه يم ادم. وهاي ما بيد. اي ما ابي هذا. ليش؟ اريل هذا. وهذا اللي بصفه. لنا لا لا لا. هذا اغلى بس يمكن احسن. شو بدلتيه؟ أو أو. هذا اثنين بواحد. إيو. عطر وتايد. وهم. ادم، شنو الحركات؟ أو أو. اي. اي كان ليش لازم تعوف الاكبر منكم ما يسوون. يلا. اخذت هذا الخيار عاوي. هذا للمدارس. اي. انا باكر بدي اسوي لهم اكل. تاتو. أي ما سوا. هاي الكافيه الي بعد جهالك؟ إيه. أنا شجعها الصغار. شو يستوق الجهاله براسنا هذا. اي، براس بيبيته. ها؟ براس بيبيته. الجهاله تدري شو تسوي. ها، هذا اللي الجزر، banana خليها بعدين، طماطم البصل. بعدين. وين البصل؟ البصل. ماما أحلى. Okay، دلل. تدلل. شو يقول؟ يريد دونات هم، يقول باكر. باكر ان شاء الله. ليش مو اليوم؟ لا، باكر، ما يصير كلهن اليوم. والله؟ كل يوم شغله والله. Okay. دوام يزيد المصرف، مجربين انه بالمدارس، لانه للبيت وللدوام نتسوق لهم. على قولة المثل، ما ادري شو احط بكارتي وما ادري شو اطعم جارتي. لو هم. والروضة هم مال ادم، والنوب جهال ادم هم علي اسوق لهم. هاي شلون بلوه؟ نوب جهالي وجهال ادم، شايف شلون؟ ادم، انا يلا. وصلت المرحلة اللي يقول لي زعلان عليك، اقول له رحم الله والديك، خذ جهالك واطلع من عندي. إي، يلا، اطلع ما برا. اصرف حتى عليهم. ما نصرف عليكم. هسه بعد لازم اروح للاكشن، اريد اشتري اطارات وبعد شغله هم اشتريها من مي. الريفي ونرجع. ما يهم. مي عندنا، اشترينا عيني، شكرا. ما تفعليني. حادث، Unfall، Unfall، صار Unfall. ولك ولك، ادم حاير بلينا. ها. من ذيك الجهة دنيا، امشي انا على تعال. ابو لينا. بابا، ايه هاي؟ اخذ ذهبي. ذني يكفن؟ اي ذهبي. من يقول يكفن؟ انا قيسها هسه. ها، تقيس واحد. لا. ما تكفي، لازم اكبر، ذني الجو. وين؟ هاي. هاي اصلا ما تتعلق. هاي ما تتعلق. هاي هاي دنيا. وين؟ هاي لو ذني. هاي هذا. لا لا، كبيرة، هاي كبيرة. قيسي على ايدك يا دنيا. بابا. 21، هي المفروض 36، 36 ماكو. منطقين لو سألوني. هلا، وين بقلن انت؟ هاي المن؟ شو تسوين بين؟ اخذ هاي. المن؟ احتاجها. زبوناتك؟ إيه. وتغطيهن؟ ليش؟ راح ينامن يمك؟ طبعا، عاد هي جاية ترتاح، تسترخي. ها. والله. شو تسوون؟ هاي لينا. Fisch؟ ايه. عندنا Fisch بالبيت ننطيها. لا. تجيبوا لنا من هاي؟ اي يمكن هاي. لا لا، اخذت ولا هاي مو حلوه. هاي قلاده. هسه شو اخذتوا لها؟ شنو من اكل؟ بس نساتل؟ لا لا، انه خذي لها من هذا همين. هاي. هذا طيب. طيب، انت ايش مدريك؟ هي تحبه دنيا. وخذوا لها اكلها، وينه؟ هذا. هذا ليها كم وحده. لا، ادم حباب، ما عاوز زعابيل. اي زعابيل. لا وهاي تشترون هاي تفيدها. حبابين. هاي تفيدها. ايه. شوف شلون حلوه. مو تواليت، هاي اللي وراك. هاي. اي، ونخلي مالتها فوقها وتشيز جوا اكو. تقلبها اعتقد. ما تقلبها، لا. تخليها بالنص. من هو؟ طيب، بس انت هاي. صديقك؟ هو بعده مريض؟ لا. لا، شلون؟ أوه. انتم مو جبتوا ذاك اليوم؟ لا. ما جبتوا لهم اونو دنيا؟ لا. انا اخذ. لا بابا، ما يصير. هاي الشغلات، شو اسمه، تسوي شغلات مو زينة. صدقوا، لان اللعابات حلوات. شنو؟ لابد. ذني ادم، اخذ لك هاي مال كلاب. هاي. اي حلوه، هذا كلب روبوت. هاي هذا. حلو والله. وهذا ليجو ادم، هذا. يو. ليجو مال نينياجو. طبعا انا حافظ حتى الكرتون مالتهم. اي حلوه، هاي اللعابه هم حلوه، تعال شوفي. ماما، هيا هيا. هاي. هاي اقدر اتعلم من اكبر اسوي شعري. والله صدق. تعال ادم، تعال. ها. شوف انه، تعال انه لبسي. اني اريد. Wow، انه. فتحي حلقك، wow. اني اريد، اني بابا. والله. إيه. الله، هذا. هذا ادم. دنيا. الشمرة، ادم الشمرة، ادم الشمرة هيجي. دنيا، اريد هذا. ايش ثقله؟ ينمرد هيجي، يطشر. شوفوا وجهه شلون صار. هاي مين؟ شو جيبي، خلينا نشوف شلون صار. أوه، بعد دنيا. شلون من شبرت شلون صار. يو انطعت. اي هو هيك هاي. مرة ثانية. يلا شو جيبي؟ ناخذ واحد. اي ناخذ اثنين لازم. لان حلوات مو؟ كلش حلوات هي، بس ستي احلى من عندهم. ولا. ادم ايش قلت؟ فيها. شنو هاي؟ عين شتات. من هو؟ شتات. شنو؟ عين شتات. منو؟ شداد عنده وحده؟ ايه. من هو شداد؟ قول اسمع عدل. سجاد قول. كابنيش. ليش؟ دنيا ادم خليه بالكاسه، هم خليه يلا يحسبونه نبيعه. ببيش. لا لا لا. يلا انو. هذا مين؟ انو نحسب ادم ببيش نحسبه؟ ها؟ 50؟ أنو. ولو هي هاي 69. يلا ادم تعال طلع اغراض. تاخذ هاي احسن؟ اي هاي احسن. رجعيها. تلقيها هنا. Gesundheit دنيا. شكرا. يلا يلا ادم. مو فوقها، مو فوق. اركض. هاي يلا. اي لينا. هاي ها. اي هاي هم اي. تبقون هنا واحنا نروح للبيت؟ ها. تبقون هنا واحنا نروح للبيت؟ انا فراغ. يلا bye bye. Bye bye. والله تشدد. يلا bye bye دنيا، خلينا نعوفهم. يلا. Bye bye. تعال وين رايح؟ هاي دنيا الزنقيلة. زنجيلة. ها؟ زنجيلة. زنقينة خليتوا علي فلوس، وين اكو زنقنة بيكم؟ بابا. هذول الغراض هنا، الاطارات ما يكفون عندي، هاي كبيرة خليت لها اطار. نعزل المسواق وبعدين نسوي فلافل. هاي جبت حليب حتى نشرب بعد شوية. اليوم خربت كل شيء اني، لانه لازم نرجع الطاقة والمناعة للجسم، فما خليت شيء ما اكلت. جبت جزر، جبت موز وعنب، هاي الفواكه لازم واحد شوية ياكل، بصل. فلافل انا محضرتها، بس اسوي لمحمد بالقلاية الهوائية. شوف اذا طلعت زينة اكمل بالقلاية، واذا مو زينة اقلي. هاي الصمونة شفتوا يريد محمد يسوي لفة كبيرة. هذا الجرجيرة غسله. ها ما صارت غرفة، صارت قصر الدامرشي على قولتهم. كانت بيبيتي لما الواحد يطول بالبناء او بالشغل اللي دا يسويه تقول له ايش دا تسوي، ايش دا تبني قصر الدامرشي؟ الدامرشي منو؟ ما اعرفه. الله عليكم اذا تعرفونه كتبوا لنا بالتعليقات. فهسه شنو البارحه جبنا الاطارات هذولا، بس واحد لون راح يصير يختلف، هذا اللون اسود وذهبي، لانه هنا عندنا اسود وذهبي. احنا هاي الصوره مال البنيه اسود وعندي الاحرف ذهبي، فهاي اسود وذهبي حتى يصير وياهن. فيلا ان شاء الله اليوم اكملها ويكمل الفيديو حتى ينزل لكم حبايب قلبي. اذا وصلتوا ويانا لهنا شقوا لنا like للفيديو، اشتركوا بالقناه وفعلوا الجرس، شقوا لنا like. اللي ياخذها بغير شيء هاي انت نيتك مو صافيه، يعني ما لي علاقه. شقوا لنا like حلوه، شقوا لنا like حبايبي. للهوى عشاق. نحتاج شيء نفتح بيه. صوت محمد. محمد يوميا يسوي لكم لايكات الصبح بالتيك توك، لانه انا الصبح مشغولة واشتغل، فهو هناك يسوي live. بس هاي انا لازم اشيلها. ليها هنا. نبدي نسوي الثانية. هي بعد صارت لازم نقربها. طبعا هم ما كملت، وهسه طالعه لان انا عندي موعد الساعة 11 على مود شعري، اريد اسوي Olaplex. شوفوا النفشه صارت بي، صار لي فترة ما مسويت له عناية وهيجي، فراح اروح اسوي هاي الجلسة الشعري واسشور وارجع. وهم عندي كم حاجة بعد، ذن الاطارات لازم نفس اللون اجيب اشتريهن واجي ركض. خلصت شعراتي ولو. طبعا رحت انا اسوي Olaplex وفاجئوني بالكافيار، قالوا جاء عندنا الكافيار جلسات للشعر اقوى من Olaplex. سويته وصدق حلو طلع، وخلينا نشوف ايش قد راح يبقى يعني ترطيب بالشعر. بالعادة انه ال Olaplex اسبوعين، راح اشوف الكافيار ايش قد يبقى. اخيرا كملت الغرفة اللي تريدون تشوفوها، نسميها هاي غرفة العمليات. ماشي حبايبي، فكملناها الحمد لله. بعد عندي نواقص شغلات شوية، بس يلا ما يخالف، قلت اراويكم لازم. والحمد لله والشكر كملنا كل هاي الشغلات. شفتوا اشتريت وياكم هاي المناشف وهاي البطانية. طبعا هنا عندنا هاي الرولة هي اللي انه لازم نغير، كل ما يجينا احد لازم تغيرون للسدية وهاي السوالف او الليقة. فعندي هنا انا شغلات اشتريتها، وهنا انا شغلات اشتريتها، ووصيت بعد على شغلات من الشركة على مود يعني ال product اللي راح نشتغل بيها، او يعني المواد، مثلا مواد التنظيف، الشغلات اللي نستعملها ويا ال derma pen، plasma pen، كل هاي الشغلات اكيد راح توصل لنا قريبا. ف هيك شارت هاي الغرفة، حتى لو ما نشتغل، بس هي لازم انه انا تعبت ودرست ولحد الان بعدني ادرس، باكر عندي امتحان ان شاء الله مال التقشير الاخضر وتقشير الطحالب. هذا اقوى تقشير حاليا، يزيل التصبغات من الوجه وكل المشاكل بالبشرة، بس يبدي التقشير مالته من شهر العاشر لحد شهر الرابع، ما يصير بغير هاي الاوقات واحد يسويها، لان يصير تأثير الشمس شوية اقل من الصيف، فيسوونه بهاي الاشهر. فحبايب قلبي اكتبوا لي تعليقاتكم، كلش فرحانة بيها أنا طبعا، وان شاء الله يا ربي. طبعا اول 10 متابعات راح يجوني، راح يكون لهم خصم فظيع يعني. اغلى الجلسات هي الجلسات. لا تقولي اسعارك هسه. اي لا ما نقول. فاول 10 متابعات راح يجونا، راح يكون لهم هدايا وخصم كلش هواية. الشهادات مو كلها علقتها، بعد عندي هنا أنا 4 شهادات، بعد عندي باكر شهادة، وان شاء الله يعني كل المجال قلت لكم هو المجال مثل البحر. انا صار لي راح يصير لي سنة تقريبا دخلت ولسه ما كملت كل الشهادات، فان شاء الله بالمستقبل يكون عندنا اكبر مركز بالدنيا انا ومتابعاتي. ها شموسه، مستعدة اسوي لي الجلسة؟ راح نبدي بشموسه، راح اسوي لها طبعا lifting رموش وحواجب. ال lifting هو قلب الرموش وقلب الحواجب، ويبقى مدة شهر. اكو مواد خاصة نخليها وراح يدوم مدة شهر، لا تخلون مسكارة ولا تخلون قلم الحاجبكم، يبقى شكلهن حلو. Lifting، وراح اسوي لها هذا الماسك. طبعا جبت ماسكات حلوة تخبل وتجنن. عندي هذا الماسك بالكولاجين، وهذا ماسك ثاني اللي هو يغطي كل الوجه، وبعدين احنا نسوي فتحات للخشم حتى واحد يتنفس. هذا كلش حلو، هذا كوري الماسك. واشتريت هواية هواية منتجات قلت لكم، بس بعد الباقيات راح. انت اطلع برا من رخصتك. أنا نشوف. لا، ما يصير نشوف، هاي شغلات مال النسوان مكتوب فوق. تعال يلا، اوقف هنا، تعال. يلا نبلش بشموسة. شنو حابة تسوين اليوم يا قمر؟ شنو هالجمال، اصلا ما تحتاجين. شنو هالجمال يا ربي. ما عندي هاي واحدة لازم نشيلها. حباية واحدة جاية على مودها؟ الله اكبر، ترى ما يصير. هي عندي واحدة هاي طالعة هنا. يلا. كبيرة. راح اسوي لها تنظيف بشرة واسوي لها lifting حبايب قلبي. قلبي. يعني هاي أهم شيء بالكد أكثر. يلا غمضي. ما حطيتي اللزقة اليوم. غير نفس الاول. Wow، ايش قد حلو.